سمير. خدت من جاي. شفت واش جرى فيا؟ لاباس. راهم جاني تهديد. الله الله الله، استني لهنا نجيب فزاني والمخ ونعملوك بودي جارد قدام الدار. بالله نايف عمر هذا قوم نلبس في البوديات، يقول لك راجلها ما يتمنى ويولي تلبس في المحزون. لا معقول، ما تقولي ليش راضية تهدد فيك خاطر التوا شاد البغض انت شرتي لها الفلفل فوق السطح. لا لا ناي وراضيه تسامحني. لم كنتي جماعة الستاك بعثوا لي جواب قالوا لي تدفعي نهزوا المونقاله. صباح الخير. هي والله ايش باش نقول لك؟ انا منقاله الساعة. منقاله تلفوني منقاله الضوء. هي انا باش نعمل لك نتو؟ شوف لك الطفل صبري حاجتي به انجا. اسمعني، صبري راه في القهوة، نقول لك حاجة، قاعد يفندق في الفلوس نتاعو يمين ويسار، تي انا مد لي 150,000. صبري عنده فلوس يفرتك فيها؟ ايه. اطلع جيب ال 150 دينار، ناي امه اولى به. ناي قلت 150 دينار، حسبي الله ونعم الوكيل، قلت لك 150 فرنك كملها لي باش نخلص بها القهوة. فهمتي؟ اسمعيني، ولدك راهو داخل في امور ماهيش هي، مش عاجبني، نصحته شيء راسه كاسح. سمير نقول لك حاجة، نيبتي تعبت والطفل ما عادش عجبني خلاص. المرة اللي فاتت دخلت نلقاه باني حيت يجور في بيته، ومن اللي خرج ما عاودش رجع. تباز هزوه الحاكم؟ زعما هزوه الحبس؟ ما لا وين مشي هزوه، معرض كتاب ما للحبس. هي جاتو بالطفيله ما كنتيناش باش ندني في منقالة الضوء. اسمعني خالتي منجاة، تندبر ليك منقالة تعمل 66 كيف، تشعل بالضوء، كتغطسيها في الماء تقعد تخدم، تهني. عملي علي. اهلا بيك عم علي. اهلتي، شنو حوايلك؟ مرحبا. اعطيني حكة معتب وزوز كيلو مقرونة دبوزه زيت وقيدهم. هاي ديونكم ولات اكثر من ديون الحكومة، انا وعندي سلعه باش نخلصها حنان. عم عليك كل برنس خويا حي الله يرحمه ما كنتش تحكي معنا هكا. البرنس تو مشى على روحه، اما كريدي ما مشاش، يا تخلصيني يا ما عنديش سلعه. عم علي تحكي معايا انا هكا؟ حني عليا وقولي لي كلمتين وحلوين عسل منك تو نلقوا حل. تلوج على كلام الحلو عم حليم. علاش لا؟ شبيني نداوني؟ لا حشيك اجاني كلي احكي لي احسن محلاك حبي. ايش هنا؟ اساس ما تخافش احمد ربي ما جاك صبري لهنا ولا والله لما يعطيك تريح تلبش القبور عم علي. لما بضمك قصديري شو بحس الدنيا صغيري حسس حالي ملكت الكون ما في بالعالم غيري. امي زعما صبري وينو؟ عراه في فم لفعه. حاسس حالي ملكت الكون ما في بالعالم غيري. اكيد صارت له حاجة. الله الله وان شاء الله. تيزي قداش كلامك مرزي. بري حل الباب شوفي شكون. تي ما هو عاد المنافذ ماشي جاي فديت. كانوا عاد المنافذ يحب الكريديات نتاع خوك، قولي ليه راهو توفى مات بلا عصابات. هكا تحكي على المرحومة؟ المرحومة الله يرحمه، هو في دار الحق ونحن في دار الباطل مع دول المنافذين. صبري على راسك. هبطي يديك كلوشارات نتاع ودنك. سلام. شبيك صبري لطف عليك؟ شبيك شبيك زلقت في الماء. عود امسحوا الماء، لميس. شنو احوالك لميس؟ لاباس؟ ليك وحشة يا لميس. حتى انا توحشتك. خاتي مبروك. شنو احوالك يا خاتي مبروك؟ لاباس عليك خاتي مبروك؟ اقسم بالله ليك وحش. وينك شعامل؟ لاباس هاني نركرك في التاي. جوكم باهي. مش قلت لك يا لميس عمر الكلاب طويل. على شكون تحكي؟ شبيكم يا عليت؟ يسكت. اش عندك فيها صبري؟ نعرفك جاي على خاطري. في الحاسين وانا راني جيت وماشي، راه مزروب، عندي قضية وعندي اموري. اغزر انا وكيف ما تشوفوا dernièrement وليت رجل اعمال. صبري ولا راجل، صبري ولا راجل. بدينا تطيح القدر، alors نمشي. تحبوا الفقر انتوما؟ اقسم بالله رجعت على خاطرك يا لميس. نعرفك صبري تحبي وجاي على خاطري. انت هبطي يديك، مش على حاجة قلة حياة. انت علاش قلة حياة؟ تفرج الغابة اللي بحذاك ما ريتيهاش. بحريها خاطي مبروك، عندها روبه مش normal، اقوى روبه تلبسها ديما تعجبني نلاحظها فيها. تفضل سي رجل الاعمال، نشربوا كاس تاي. لا يقلقني، en plus ما نشربوش انا التاي. فماش قهوة كان عندكم؟ ما عندناش بن. كاس ماء مش مقصوص. مش مشكل، وجهك خير من سطل الماء خاطي مبروك. نبوسك نبوسك، نحبكم انا لوجه الله. لطف عليك لطف عليك. عاد قلت لكم انا والبرنس الله يرحمه وينعمه قبل ما يموت دخلت انا وياه في مشروع. ابا بابا هرا هرا هرا، مشروع اشنو باش يكون هالمشروع؟ ما هي كان شركة نتاع براكاجات. لا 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 مش براكاجات، عملنا شركة نتاع رسكله النفايات وما يعبر عنه بالزبله، وكي نحكي على الزبله اكيد تفهميني. ايش بيك تزغرتي في طهور؟ نعرفك يا صبري راجل، وتو زدت تاكدت لي انت سيد الرجال. merci merci. وزاد en plus البرنس الله يرحمه وينعمه وصاني وقال لي كي تمشي لاختي وامي اعطيهم منابي من المشروع. الباي معناها الباي، معناها الباي من المشروع نعطيه لكم انتم الزوز. معناها اللي نحب عليه ناخذه؟ اللي تحب عليه تاخذيه، je suis là باش نعطيكم حقكم انتم الزوز. تحكي بجدك طفل. نفدلك معاك مكهبه على 150 سنة، نفدلك معاك. باهي نقول لك شنو نحب ما يسالش يا صبري. تقولي ما تحشميش حقك هذا يا اختي لميس، اختي لميس حقك. نحب نحب كعبه ملاوي. كتبك بو المكتوب يطيح سعدك. بقرة ديما بقرة تقعدي بقرة، ما تفهميش. صبري laisse tomber، احكي معايا انا directement. شفت اخذتي مبروك تو انا نقول لها اش تحب وهي تقول لي كعبه ملاوي، اقسم بالله العظيم مش normal يا بنتي. اش تحبي؟ قولي اش تحبي انت، اش تحبي خاطر مبروك اسمعي يوم. لا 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 نحب ساندويتش شاورما يزينا من الملاوي خويا. هم ليش البرنس الله يرحمه مات وقاعد يخمم فين؟ لا لا البرنس مات حنين حنين يحب الناس يحب الناس. الله يرحمه الله يرحمه. طيب حاجته حاجته. جيبوا لي خويا توا. ويني وينك؟ صباح سلطانه بنادم يتوال كي يشوف البالة يولي خوان ما يعطينا باله. سبحان الله مغير احواله لا يتشيعون. صباح سلطانه يقول بنادم يتوال كي يشوف البالة يولي خوان ما يعطينا باله. بالك تحصل المال يهبل تنسح بابك تتخط زيد تهبل الناس منك تكره تمل عيش راجل.